السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. خوتي الأعزاء، جيتكم اليوم في فيديو جديد، فيديو وأنا قلت لكم دائما الحصة تاع اللي يكون فيها مصطفى مع مزوزي نستناوها كيما نقولوا حنا كش ما نديو منها، لأنه ما كانش حصة اللي فيها مصطفى مع مزوزي ما عملتش كيما نقولوا حنا فلاش، ما نقولوش ال buzz، عملت فلاش ويهدر في الحقيقة. مصطفى مع زوزي يا خويا يطقشق معلومة كما يقول هو بومبا. بومبا وش نقول لك؟ بومبا ما نقولها لكم ولا تسمعوها من عنده. هاي خلي تسمعوها من عنده ونجيو حنا كما نقول حنا نكملوا لكم الحكاية تاعو. هاي اسمع. صحيح. كاينين هان انا علاش شوف نعطيكم بومبا اليوم، نعطيكم en exclusivité. شوف مصطفى معزوزي خبر كبير ماشي بومبا. لا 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 بومبا parce que la bombe elle a des effets négatifs. قال لك لا، قال له الاخر، قال له قول خبر كبير، قال له لا la bombe لانها تعمل نتائج سلبية. la bombe تاع اللي راح يقول عليها صح كي نحسبوا لها نتائج سلبية، عمانه مش السيد اللي خرجها من عنده، لا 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 لا، لانه الناس اللي كانت حاكمه اللي كانت سبب في الشيء اللي صرا هما اللي ما داروش حساب تاع النتائج السلبية ولا التبعيات تاع الشيء هذا، فهمتوا؟ على يقول لك هو قال له la bombe les effets تاعها كيما حنا négatifs، لا لا، هو قاعد يقصد الناس اللي ما حوطتش على الشيء اللي قبل ما يديروه ما داروش واش حيصرى من بعد، اكيد النتائج السلبية تاعها. نسمعوه وش هي دي la bombe هذه، عمن يحكي، عمن قاعد يضرب، اسمع. la bombe elle a des effets négatifs. يا جماعة الخير، هذا بالماضي جمال بالماضي l'ancien sélectionneur national. اخويا ما تحكينا على جمال بالماضي يا مصطفى معزوزي، فضلت الحكاية تاع بالماضي يا صاي دوكا هو في حاله. انا قلت لكم عزينا في وقته، ربي يرحم باباه. جاو هنا ودفن باباه هنا في الارض الجزائرية طه بدماء الشهداء، بصح لو مالا واحد ما جا عزاه، الجماعة اللي طاحت عليه كوجات عندك كيما نقولوا. تقول باللي راني انا وخويا ما عندي حد مشكلة، ما عنديش مشكلة معاه هذا l'entraîneur، عندي مشكلة في المنهجية تاعو في les résultats تاعو، والله نسمع له، ما عندكش مشكلة معاه وعزيه. انت كنت هنا يا ابو قناعقاه يا عراب الصحافة، كنت هنا ولا ما رحتيش عزيتيه؟ يزيد وهيبة كان ولا ما رحتيش عزيتيه؟ رفيق توفيق ولا ما رحتيش عزيتيه؟ انتم يا معمد امون كامل و les soi-disant بوحنيكه وبن شخشوخ اللي كل مرة يموت واحد كي هو بوحنيكه يروح ينسى واحد يعزيو الناس بالمعرفة تعزيوه، ولا ما رحتوش عزيتوه الراجل في البلاطو بلاطو تاعكم في ال table ronde تاعكم وما عزيتوهش. اليوم هذاك عزيتو l'ancien boxeur ربي يرحمه مخلوفي، l'ancien boxeur الله يرحمه، عزيتوه وما نجمتوش تحضروا على باب الناخب السابق. la fédération هي دارت initiative كيما مبادرة حسنه وكتبت كيما نقولوا حنا التعزيه في ال site تاعها ودارته رغما عنها، عاوزين نقولها لكم انا رغما عنها بها. ها اسمعوا بقى. Il n'a pas été payé. هكذا il n'a pas été payé. مش خالص. تحكي على 7 ملايين اللي حكى عليها وش اسمه، نحكي عليها الاخ تاعنا معلق هذاك وعرب الصحافة حافظ دراجي، وبعد خرج بن زير هضر كيف كيف تحير، خرج عبدو السمار هضر وبابا زاد خرج هذاك الخزناجي اللي الناس الكل تبع فيه وانا وانا وانا، هو بان مع من زاد هضر عليه شكون؟ سليم عماري، هضروا عليه كل، بصح الاخرين زعما soi-disant مؤثرين الكبار هضروا عليه. هذيك على 7 ملايين هي، ومن بعد قال لك لا ما كانش 7 ملايين، او يحكي بالك على 7 ملايين، بصح انا قلت لكم هضروا بصح ما كاين والو. هناك غلط. واش اسمه معزوز يا غلط déjà بلا le salaire تاعو les 2 mois تاع la résiliation هذوك ما نهضروش عليهم. n'a pas été payé، يسلهم الفيدرالي. شحال؟ يسالهم minimum 2 mois هكذا. يسالهم شهرين، ويشالهم شهرين قبل ما فهمت. سما الشهر تاعو شهرين هو مازال actif قاعد يخدم، ما خلصوش شهرين، وبعد كي حاجة soi-disant résilié le contrat من طرف واحد، قالوا نعطيوك تعويض تاع شهرين، او قال له، هو قال له سما 4 شهور، قال له لا، شهرين منين كاين مازال يخدم، اخذنا من الشهرين الاخرين تاع résiliation contrat من طرف واحد. هم يقولوا قانون يقول كيما كان الشهرين هذوك يسالهم قبل شهرين بركا، داري غير شهرين. دوك يشوفوا يقولوا حل شهرين. Ah, donc 2 mois et 2 mois, 4 mois. لا لا، les 2 mois هذوك c'est unilatéral، هما اللي décidاو. ما تدخلوش في الامور تاع. لا لا، شحال المده اللي سال فيها؟ لا لا، لا هو il n'a pas été payé déjà 2 mois تاعو. قبل ما يخلص. لا لا، la prime de qualification la Coupe d'Afrique هو. حتى ما داش واش اسمه la prime تاع qualification Coupe d'Afrique. يقول لك احنا مخلصين الغاشي كل وصايو فرزناها. سمي يسالهم شهرين ولا شهرين هو قاعد actif، سما قبل ال champion، قبل ال Coupe d'Afrique، سما شهر وشهر تاع ال Coupe d'Afrique، سما شهرين، ويسالهم وش اسمه تاعنا، وش يقول، المكافأة تاع التأهل لكأس الأمم الإفريقية. كيما بابا بابا هذه ما عباليش. تو قاعد يقول له 7 ملايين اورو، وبعد ظهرت كذبة. سما يسالهم شهرين ويسالهم المنحة تاع التأهل، شوف قداه، وقالوا له نعطوك شهرين تاع وش اسمه تاع التعويض. دوك نشوفوا الحكاية واش كاين، est-ce que ي déclarer بها ولا لا. ها شهرين وشهرين، 4 شهور، والمنحة تاع التأهل. حاصل والله ما تفهم شيء، l'essentiel كنا نفهم واحد كيف فهمنا فاهم، انا جاي كيفي كيفكم. لا لا، la prime de qualification la Coupe d'Afrique هو il s'est tu سكت، الناس تكلمت في بلاصتو، الناس انتقداتو، كل واحد وش. تكلم، الناس تكلمت في بلاصتو، يحكي على اللي قلت لكم عليهم هذوك، وقال لك وعقد مش ظهر مش مسني عقد معنوي، هو مسني عقد مالي وسني بال passeport الاحمر ها. هو كان يستنى. والناس دافعت عليه، كاين اللي هو كان، شوف، هو كان يستنى، شوف، parce que c'est un nationaliste. قلت الناس دافعت عليه، انت يا مقدم الحصة ما دفعتش عليه، حتى اللي معاك، l'invité اللي معاك، مع احتراماتنا ليه، راهو كيما نقولوا قامه من قامات التدريب، ما دفعش عليه. زكري ما دفع، بن زكي ما دفعش عليه. مربي، c'est un entraîneur qui connaît ses limites، يعرف الحدود تاعو. قلت لك استنى une année، une année، une année، ما هدرش. Il a décidé de parler. غادي نعطي لكم معلومة رسميه. Il a décidé de parler. Oh, با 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 يهضر enfin. خلي خويا يخرج، خويا يهنينا، يهنينا والله العظيم، او واش حنقول، يهنينا يخرج. بس وشيه ان شاء الله يخرج يهضر على كلش، يهضر على كلش ان شاء الله يا ربي، يخرج ويهضر على كلش، ما يخلي حتى حاجه، فهمت؟ لكن عملنا كيما حنا ندوه صحفية يهضر على كلش، ولا كان عمل كيما نقولوا لقاء متلفز يهضر على كلش. اخويا نورنا اخويا، واش حنقول لك. Il va parler. جمال بلماضي راح يتكلم. راح يتكلم officiellement. Il va se défendre. وقتاش مصطفى؟ Attendez-vous à une conférence de presse ولا une déclaration visuelle هذا اليمن. Mais انا والله العظيم j'aurais aimé que le problème il sera réglé d'une façon قبل هذا الشيء. d'une façon كيما نقول لك amiable. او قال لك normalement ال problème يتريقلا كيما نقول حنا وديا. كيف يتريقلا وديا؟ انت ومسحته بالتويتر، تكمل هذا انت. كون جا عنده، كون جا السيد، بصح وجا على يا ودي والله هو جا جاب نفاق، جاب نفاق، وانا هنا مع الناخب الوطني، واني هنا مع المنتخب، واني نحمية، واني ياك واني، هو جا مبيت له affaire، la moindre des choses اعطاه. الاولى بعد virage الاولى عطاه قبل الماتش الاخر تاع موريتانيا، صرفوا مبيته. معليش، بربي ان شاء الله تدور عليها. فهمني برك، الكراز ولا خلص ولا ما خلصش؟ الكراز خلصوا زطشي بدراهم تاع زطشي خلاص. خلاص. هاوليك l'entraîneur. ها شو اللي قال له والقضية تاع الكراز، قال له الكراز خلص، قال له خلاص، قال له حتى ذاك شغل يخلصوا ويهنيوا علينا. هي مش حكاية هذيك، حاجة اكثر منها هي وش هي؟ القيمة تاع الانسان والتربية تاع الانسان والترفع من الانسان، من الشخص، ومش حكاية دراهم. فهمت؟ ها عطاه، قال له خلاص. الكراز واش جاب لنا الكراز؟ ما جبنا والو. وشحال دا؟ قال له الكراز واش جاب لنا؟ قال له ما جابلوش. لا، بصح بالماضي جاب. وانت قبل واش هضرتي يا بن زكي؟ قلتي باللي راهو اتاكيتي كيما نقولوا هنا دركا في البلاطو هذا، قلتي على حليلوزيتش، قلت واش دخلوا في يحكي على l'Algérie؟ واش دخلوا؟ ما عنده حتى دخل يحكي، زاد عمل ضغط على les joueurs وعلى الدولة وعلى كل الناس الكل. انتقلوا، قالوا بالكش ما حاب يرجع، قالوا ما عنده، قالوا لا ومد، قالوا واش عمل؟ قالوا تكاليفينا المونديال وعدينا deuxième tour يفضم، قالوا الماروك هي تكلاسات ال quatrième. هنا واش يبين؟ باللي هو qualification المونديال ولا Coupe d'Afrique ولا مش انجاز. الانجاز واش؟ كي تجيب القوطي هذاك هو الانجاز، هذاك هو الانجاز. C'est une erreur de casting. خلاص، erreur de casting. mais هذاك اللي دار l'erreur خلصوا. mais حبيت نقول لك مصطفى، معليش باش نعطوا الاخر. نور بن زكري، صراحة انت في الميدان، كنت في الميدان وعشت هذا الضغط وعشت هذا يعني le milieu اللي تاع كره القدم اللي راهو يتعفن تدريجيا، يعني plus les années يجوزوا وهو يروح de. يزيد. هل ما تشوفش انه الوقت حان انه الاتحاد الجزائري لكرة القدم ولا المسؤولين على كره القدم الجزائرية انها تاخذ موقف حقيقي وموقف قوي بالنظر للاشياء اللي راهي تصرى حاليا؟ مشكل كبير، مشكل كبير ماهوش صغير صاحبي. من الصباح دوك ولاو في التدريب، المدرب دوكا في التدريبات، ماهوش غير في نهار المقابله، ما في التدريبات. صحيح. ينتقدوه ما في التدريبات، ينتقدوه ما في السكن تاعو ينتقدوه، donc il faut شوف، نحبسوا برك الفيديو لانه دوكا غير بلا بلا. toute façon واش حبوا كان نعطيكم انا الحل، والله ساهل الحل. قال لك لازم تدخل تاع la FAF الواحد، هي جات قالت لك حننظف وحندير وحندير وحندير، ما شفنا والو. 21 نقطة قال لك خدمتها 100%، والله ما شفنا فيها حاجة. هاني عطيتكم انا اقتراح من عندي، كل entraîneur عنده équipe واحدة في العام، تطلع تهود équipe les licences واحدة في العام، مش تدوري من بعد تولي directeur technique لا والو. رحتي l'équipe هذيك سنيناك في l'équipe هذيك، كمل la saison، فضت la saison ربي يسهل وروح équipe واحدة اخرى. ما فضتش la saison، سحتوك ولا انت استقلتي، ريح ليه، ما كانش حاجة اخرى، ما نقلقوا روحنا ما والو. والله سهله، امور كاملة سهله، كي نحبوا نخدموا والله نخدموا. بس انا حنجيكم في واحد القضية تاع من تاع الرابطة المحترفه الاولى، les sélections اللي حيصيرها. سلام.